القرار تتخذ خارج اسوار الكونفدراليه، والذي ياخذ القرارات او يؤثر فيها هو فوزي لقجع. وصرا scandale وجازت لانه ال membre c'est فوزي لقجع. كي تشوف les règlements de la CAF، les statuts de la CAF، les règlements d'application des statuts de la CAF، ما يقال لنا عن القرارات التي تتخذ باسم المكتب التنفيذي للكاف واحترام المبادئ واحترام القيم واحترام القوانين، هذا كلام لذر الرماد في العيون. انه المصلحة هي التي تسير la Confédération africaine de football، ولات فضيحه، يعني الامر ولا القرارات ولات فضائح، وهما ما حشموش بالفضائح. قال لك ال niveau حنا وكذا منا. شوفوا التشكيله، التشكيلة شفتوا فيها شي حاجة ولا ما شفتوا فيها شي حاجه؟ انا عارف بالله كاع ملي شفتوا فيها شي حاجه. شفتوا هنايا راه داروا اسم المغرب. اليوم في التشكيلة المنتخب الوطني الجزائري مع المقابلة ديال المنتخب الوطني الجزائري مع المنتخب التونسي، داروا التشكيلة وطيحوا النيف وما بقاش قلعوا المغرب. انا نعطيكم هاد التشكيلة وشوفوا فيها مليح، وشوفوا قبل من كانوا قايلين المغرب. ها انتم تشوفوا التزوير، يعني هذيك اللي وريتها لكم الاولى هنا داروا التشكيلة ديال اليوم مع تونس، والمقابلة الاولى كانوا قالعين المغرب، اليوم داروا المغرب موروكو 2024. يعني باش تشوفوا النيف والعصا من la CAF، يعني la CAF عطات العصا، ومع السوشيال ميديا تزعزعت بزاف وما تقلبت، يعني تقلبت مع المغاربه. الله يعطيكم الصحة ولد عمي، ما شاء الله قلبتوها، ما كان الترند، كنا في الترند، كنا طالعين للترند ما شاء الله. المهم هما ريكلوها اليوم، داروا موروكو 2024. علاش جا انذار صحيح من la CAF؟ علاش كان فيها الاقصاء؟ كانوا يوصلوا لحد الاقصاء. نعطيكم حاجة اخرى، شوفوا لي هذا الفيديو هذا. هنا الفيديو هما الكراسات ريقلو كراسات قلعوا لهم السكوتش. ها هو حتى المدرب، ها المدرب مور ظهره السكوتش ما كانش، قلعوا السكوتشات، قلعوا الروينه، يعني الكراسة مريقلين. ها باش ما يجيش واحد ويضحك علينا ويقول لك اودي الملاعب الاخرين و la CAF و la CAF. انا نعطيكم، انا درك راني كنت نتفرج المقابلة ديال نيجيريا الشوط الاول مع بوتسوانا، ها هي التصويره ديال المدرب ديال نيجيريا، السكوتش ما كانش، الجامعة الملكية في كراسة واقفة قاعدة، يعني باش ما يجيش حتى واحد يكذب. يعني نولي الماتش ديال المنتخب الوطني وتونس، يعني هنا السكوتش مقلوع، الدنيا مقلوعه. شوفوا قبل كي كان الماتش اللي فات السكوتش كحل وروينا وكذا منا، جاو اليوم la CAF شي واحد من اللجنة ديال la CAF قلع كاع السكوتشات، وماشي من اللجنة ديال la CAF، شي من اللجنة ديال la CAF ولا يكون شي مغربي اللي في اللجنة ديال la CAF، جا مشى الكراسة كاع حيد لهم السكوتش، قال له يتحيدوا درك، حيد السكوتشات كل شيء، الكراسة قعدوا نيت. روحوا للعربي الزاولي تفرجوا درك ال deuxième mi-temps، روحوا تفرجوا ال deuxième mi-temps، روحوا للعربي الزاولي تفرجوا ال deuxième mi-temps المنتخب النيجيري مع بوتسوانا، الكراسة نقيين، كل شيء نقي. واش متبدل من الماتش اللي فات لدروك؟ واش متبدل؟ تبدل الحملة والزيار، الحملة اللي ندارت وندارت في السوشيال ميديا، والقوه اللي ندارت في السوشيال ميديا ركعت كل شيء، ركعت وزير الرياضة. يا وليد صادي وليد صادي مالك، واش كملوا لك؟ كملوا لك، ها كملوا لك، عييت ما منا وباغي دير الفتنة وتخلقوا الفتنة. نتوما هما اصحاب الفتنة، نتوما هما اللي خلقتوا الفتنة، ما تحصلوهاش في الصحافة المغربية ولا المغاربة من حقهم. يعني انت غادي فما باش دير لهم السكوت في كراسة، ها هما الكراسة كلشي نقيين. ها مشيت للمغرب قلعت المغرب، مالك قال المغرب من اللوغو، ها درك ها انتم رديتوه. واش صرا؟ واش صرا وليد صادي؟ واش صرا؟ والله الا فضيحة بهدلتونا. واش صرا درك؟ ها عادي كلشي غادي تمشي الامور مقاده. علاش نهار الاول ما جيتش اللوغو اللي في الفيدرالية خليت فيه الموروكو 2024 normal، الكراسة خليتهم normal، العناوين اللي ديرهم رانا غادي نمشيو للمغرب وندربوا كاين كاس افريقيا في المغرب normal. علاش هذا الحقد والحزن؟ واش ماشي المغرب اللي منظمة la Coupe d'Afrique؟ واش بغيت المغرب يطبق عليه القوانين بحال اللي طبقتهم قطر؟ هذه هي، بغيتو يطبقوا عليكم المغرب بحال اللي طبقتهم قطر، طبقوهم normal. ترضاو غادي يعصروكم تما. ولكن نتوما من المغرب رخاف معكم شوية وكذا منا طلعتوا للسما، نقلع اسم المغرب، نقلع الخطوط الملكية المغربية، تقلعوا كلشي نتوما. شكون نتوما؟ شكون؟ في الندوة الصحفية بدلتوها وفباكرتوها ودايرينها في الارضية. علاش هاد الحشومه والفراشي؟ علاش هاد الحقد وهاد الحسد؟ هاد الغل اللي فيكم وصلكم لهاد الدرجة ديال ما فهمتش واش غادي نقول فيكم. اليوم ها تراجلوا شويه، ها شوية عمود، شوية تقاديتو، ها شوية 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 social media، حما البندير، الناس حمات البندير وطلعت للسما شويه، la CAF زيارتكم وانتم تركعوا. ها يا لا بقى الا راه فيها انسحاب، فيها اقصاء وفيها غرامة ماليه باش انت تختشفوا الممتلكات ديال الجامعة وتغطيوهم وتنوضوا الشوهه والروينه وتمشيو تغطيو الاخر. شكون نتوما؟ فين تراك لعاب عندي في الدار ديالي ودير فيا ما بغيتو. روح تفرجوا لنيجيريا وبوتسوانا. اللي ما امنش روح يمشي، اللي ما امنش يمشي يتفرج، اللي ما امنش يتفرج المقابلة ديال المغرب، كلشي مقلوع. فين هذا الشيء هذا وقع؟ تقول لي انت la CAF، واحد كان يقول لنا، واحد جا قال لهم la CAF هي اللي دارت، ياك؟ علاش اليوم تقلعوا ها la CAF هذه؟ علاش اليوم قلعتهم هاد la CAF هذه؟ علاش اليوم ركعت؟ ما كايناش هادشي هذا. كراسة محطوطين مقاعدين فيهم اللوغو ديال الجامعه. جد اول حاجة اللوغو ديال الجامعة ماشي publicité، ال logo هذاك ديال الكراسة عادي. روح جيب لي الكراسة انت من la CAF. هاد la CAF قاعد نديرو حنا قدر الله، la CAF هي اللي غطاتهم، روحوا جيبوهم من la CAF. هادشي نعرف. بحال هذاك اللي مبدل اللوغو ديال الاسم ديال المغرب، علاش بدلتو؟ هذاك خصو غرامة ماليه وخاصو المعاقبه، الانسحاب. خويا ما بغيتش تشارك انسحب. 200,000 مرة نقولوها لكم، ما تبغيوش تشاركوا انسحبوا. ها هما مساكين البنات جاو راهم يلعبوا، لعبوا المقابلة الاولى ربحوا ب 1-0، المقابلة هذه ديال تونس ما قدروش، تونس فريق ضعيف، فريق مكمل طايب وما قدروش يربحوا. ومع نيجيريا كيفاش غادي يديروا؟